السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي محبي فتح حسان وقناة فتح حسان، نهار مبروك، صباح مبروك. نتمنى من الله سبحانه وتعالى أنكم تكونوا بخير وعلى خير أنتم وأسركم الصغيرة والكبيرة. أخوتي كالعادة نفتتح هذا التسجيل إن شاء الله بالدعاء كالعادة لوطننا الحبيب المغرب، أن يحفظه الله ويرعاه من كل مكروه، كالعادة من أقصى شماله إلى أقصى جنوبه، ومن أقصى غربه إلى أقصى شرقه، وأن يحفظ جميع الإنسانية في بقاع العالم. وكنجدو دائما الشكر للناس اللي ملتزمين بقرارات الحكومة، وهي الحجر الصحي أو كما كنسميه الحجر الطبي، وجالسين في الديور ديالهم. وكنشكروا كذلك كاع القوات العمومية من درك ملكي وأمن وطني، سلطة محلية، قوة مساعدة، وقوات مسلحة ملكية، على الدعم وعلى التضحية اللي كيقوموا بها للصالح ديال المواطنين كافة بأنحاء المملكة. كنقول لهم شكرا بزاف، والله يجازيهم بخير على هذا المجهود الجبار اللي كيديروا، وكنتمنوا لهم التوفيق في المهام ديالهم، وكنتمنوا الله يحفظهم من كل مكروه باش يرجعوا حتى هما لعند وليداتهم بخير وعلى خير. بون غادي ننتقلوا ان شاء الله للكورسه ديال البارح. كيف ما شفتوا اننا بدينا كنديشيفريو لي كورس ديال السويد، وبدينا كنعطيو فيهم نتيجه مزيانه. خصوصا البارح كان عندنا اوردر ديال تيرسي في لي 4 بروميي، الى رديتو البال لا سيليكسيون 2 4 6 في لي 6 بروميي. وكان عندنا إلا غادي نجيو نلعبو طويل عندنا اوردر ديال الكوارتي، واخا حنا ما عندناش الكوارتي فيه. وكان عندنا ديزوردر ديال الكينتي 6 اللي بلاصيناه حنايا في لا سيليكسيون ديالنا 5 وفعلا جا 5 ودخل بإون كوط ديال 97. دونك كيف ما شفتو البارح كانت عندنا اون بون سيليكسيون. وكيف ما كنقول فعود اللي غيقول فتحي حسان برافو برافو فتحي حسان، كنتمنى انكم تقولوها نتوما. وكان نقول كاع الاخوان والاخوات اللي استفدوا كنقول لهم بالصحه والراحه، لان كاينين اخوان اللي عندهم طرق ديالهم ديال اللعب باش كيلعبوا. كنقول لهم بالصحه والراحه. لا ديرنيير مينيت ديالنا عطيناكم الويت مع الفيديو نيت جات 4. دونك يعني بدينا نطيحو على لي تريك ديال السويد، وبدينا كنقادو لي كورس ديالهم مزيان ونحلوها مزيان. مي دابا نقزولنا الان لهونغ كونغ. عاوتاني هاد لهونغ كونغ غادي نبداو معاها نهار جديد، ما عرفناش كيفاش غادا تكون معاها الامور. مي حنا درنا جهدنا كالعاده، وشفنا لي كورس كيفاش كتكون، شفنا لي جوك، شفنا الخيط ديال التيران، شفنا بزاف ديال المسائل. مي كنتمناو ان شاء الله اننا نصيبو، وخصوصا هي كورسه كما كنقولوا صغيره ولكن محينها كبار. رغم ذلك لان العواده اللي فيها متقاربين في لاكاليتي ديالهم، يعني دائما كتبقى المفاجأة.
واللي غادا تكون ان شاء الله في كينتي ديال لو 25 3 اوغاليو غادا تكون في ليبودروم ديال هابي فالي في الهونغ كونغ. غتكون في الريونيون كورس 8 في مسافة اللي هي ديال المايل 1200، يعني بالرقم ما تقشى حتى هي غازون. اغلبية ديال لي تيران كيكونوا في الهونغ كونغ كيكونوا بون. دونك لا كورد غادا تكون ادروات. الديبار غادي يكون مع 4 قسمين 12 بارطة. غادي يكون 12 بارطون كما قلنا. دونك غادي نبداو بالتحليل ديالنا. غادي نمشيو لو نيميرو 5. غنمشيو لو نيميرو 5. هاد لو نيميرو 5 هذا غادي يكون هونغر عنده 6 سنين. غادي يكون هونغر عنده 6 سنين ديجا فانكور في هاد لا بيست هادي وفي هاد لا ديستونس هادي. باش قلت لكم راه كاينين هما العواده راه كاينين مقاربين. وهاد السانك كنظن غادي يمشي اوتسايدر ولا غادي يمشي توكار. هاد العود هذا ملي كان فانكور في هاد المسافه هادي كان بيناليزي. دابا رجع لو بوا انيسيال ديالو اللي كان عنده قبل. عنده اون بون كورد اللي هي نيميرو 4. يعني غادي نثيقوا فيه وغادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا. كما قلت لكم هو ديجا فانكور. رجع لو بوا ديالو باش كان يعني كيدخل كيتبلاصا اولا كيربح. عنده ان بون نيميرو دو كورد اللي هو نيميرو 4. دونك هاد العود هذا غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله بور اون بلاص. يقدر يكري اون غروند سيربريز، يقدر يدير شي مفاجأة كبيرة هاد العود هذا. غادي ننتقلوا لعود اخر اللي هو الرقم 6. هذا هونغر عنده 5 سنوات. بدا المسيرة ديالو معطل شي شوية، يلا بدا جديد. هذا بدا غير في شهر 1 2020 وبداها في هاد لا بيست هادي نيت 3 سير لا ديستونس اي سير لو تيران. يعني نهار بدا نهار 22 1 2020 في المسيرة ديالو بدا معطل شوية. عنده 5 سنين ولكن بدا بالربح. يعني دار 3 كورس ندخل فيهم ب3. وهاد 3 كورس دارهم في لا ديستونس وفي نفس التيران. عنده ان بون نيميرو دو كورد اللي هو لو نيميرو 3. لا وي لو نيميرو 3. دونك هاد العود هذا ردو منو البال راه il peut créer une grande surprise ويقدر يكون في لو جيملي غانيون بوركوا با. غادي ننتقلوا للنوتر كونكيرون اللي هو الرقم 7. هذا هونغر عنده 7 سنين. خارج من بلاصتو، يعني الرقم ديالو خارج منه في ليستال. رقم 7 نيت في لاكورد. هذا راه ولد التيران. هذا العود هذا الرقم 7 راه ولد التيران. سبيسياليست ديال لا ديستانس. ولاحظت فيه واحد القضية. هذا العود هذا إلا رديتو البال هو الرقم 7 وعنده 7 سنين وخارج من لاكورد 7. هذه غير ملاحظة شخصية يعني ما. دونك كما قلت لكم ولد التيران سبيسياليست ديال لا ديستانس. يعني ما نقدروش نزيدو نهضروا عليه اكثر. بركة راه يقدر يدير اون غروند سيربريز و بوركوا با يغاني كاع هاد العود هذا. ماشي بعيد يقدر يغاني هاد العود هذا. اذا غادي ننتقلوا للنوتر كونكيرون اللي هو الرقم 8. هذا هونغر عنده 6 سنين.
شوفال دو تيران، راه ولد يعني ولد التيران وولد لا ديستونس، يعني تا هو بحالو بحال السبعة، ولكن بيناليزي ب4 كيلو سور ليشيل دي فالور. عندو ان بون نيميرو دو كورد اللي هو الرقم 9، يعني ما غاديش يخرج اليكستيريور بزاف. وعندو ان بون جوك، ولد التيران كيعرف التيران مزيان، دونك يقدر يدير لنا شي سيربريز هاد الويت هذا. وكنظن انه غادي يمشي، واقيلا كنظن غيمشي اوتسايدر حتى هو. غادي ننتقلوا للرقم 9. هذا الرقم 9 هذا هونغر، عنده 7 سنين، 2 سير 3 في لا ديستونس في الباركور في التيران، موان 5 كيلو سير ليشيل دي فالور. جي دي موان 5 كيلو، نقصيلو 5 كيلو في ليشيل دي فالور، وجا في لو با دو طابلو. دونك بور اون غروند سيربريز، هاد العود هذا راه يقدر يدير المفاجأة ويكون بارمي لي تروا إلا سعفو الحظ، بوركوا با. بالنسبة لهاد اللي نشوفو هادو اللي هضرنا عليهم 5 6 7 8 9 غادي يكونوا في لا سيليكسيون ديالنا. مي غادي ندوزو نهضرو على شي عواد اخرين اللي غادي يكونوا في لا سيليكسيون ويقدروا يكون منهم شي حاجه في لي سيربريز. كاين شي عواد اللي غيقدروا يديروا لنا المفاجاه. بار اكزومبل غادي نهضروا على داك الرقم 3، نيميرو 3. هذا النيميرو 3 غادي يمشي طوكار، ولكن ديجا دار تيران، ما يعني ما دار فيه والو، ولكن مع هاد العوادة هادو ممكن يقدر يدير شي مفاجأة ويكون بارمي لي 5، بوركوا با. كاين كذلك الرقم 2. هذا الرقم 2 هذا تا هو راه عود واعر خطير. المشكل ديالو هو انه بيناليزي بزاف، وجا اون هو دو طابلو، يعني عنده بشويه ديال لو بوان. دونك غادي نغامرو به وغنحطوه في لا سيليكسيون ديالنا باش نكملو به العواده ديالنا. مي يقدر يكري حتى هو شي سيربريز، بوركوا با. عندنا واحد لو شوفال اللي هو كيقولوا هما كيقولوا ديليسي، اللي هو لو نيميرو 11. مي انا هاد العود هذا ما غاديش نديرو ديليسي، غادي ندخلو لا سيليكسيون لانه عود مزيان، جا اون با دو طابلو، ديجا داير المسافه، غير هو بحال بغيت تقول مونط دو كاتيجوري، وهادشي علاش داروه ديليسي. مي غادي نحاولو نغامرو به وندخلوه لا سيليكسيون، بوركوا با بور اون 5 او 6 بلاص. اذا غادا تكون لا سيليكسيون ديالنا بحال البارح. العلبة السوداء ديالنا كيف ما شفتو عطاتنا 3 و5. العلبة السوداء ديالنا البارح عطاتنا 3 و5. الأوردر ديال الترسي اللي هدرنا عليها هو 5 3 7. ها 6 ها هو الويت، ها هو عندنا، وعطيناكم الويت عاوتاني في لا ديرنيير مينيت. ها هو انا كنشجع راسي على الشيء ملي كنراجع الكورس. انا قلت له برافو فتحي حسن، كيف ما كتشوفوا على حساب لا ديرنيير مينيت، واخا ما كتشجعوناش نتوما كنشجعوا راسنا باش نفرحوا باش نشطوا راسنا. دونك غادي ندوزو لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله ديال اليوم، اللي غادا تكون هي 6 7 5 8 3 9 2 11. أعيد 6 7 5 8 3 9 2 et 11. أعيد 6 7 5 8 3 9 2 و
11. بالنسبة للسيربريز ديالنا عاود لي ما هضرناش لكم عليه في التحليل ديالنا، وهو الرقم 10 لو نيميرو 10. هاد العود هذا il peut créer une surprise ويقدر يكون parmi les 5 pourquoi pas. دونك بالنسبة للسيربريز ديالنا غتكون نيميرو 10، المفاجأة غتكون هي الرقم 10. دونك نقدر نعطيكم ان ديرنيير مينوت عاوتاني بحال البارح اللي تقدر تكون بارمي لي 5، وهي لو نيميرو 5. لا ديرنيير مينوت هي هادي نيميرو 5. غادي نمشيو لابواط نوار ديال قناة فاتحة السان اللي غتكون هي 6 7 8 2. العلبة السوداء لابواط نوار غتكون هي 6 7 8 2. يعني العلبة السوداء لقناة فاتحة السان غتكون هي 6 7 8 2. الى هنا نكون قد انتهينا من التحليل ديالنا ومن السيليكسيون ديالنا. كنتمنى خوتي انكم تشجعونا بلي لايك ودعموا القناه ديالنا، وكنشكر كاع المشاركين معايا في القناه، سواء خوتي المغاربه داخل او خارج ارض الوطن، او لي زوتر باريور دي موند كي نو زونكوراج. دونك كنقول لكم اخوتي لي لايك وشجعونا، ودعواتكم لفاتحة السان كالعاده، وتشجيعكم ودعمكم لقناه فاتحة السان. وكنتمنى لكم التوفيق، وكنتمنى الله سبحانه وتعالى يحفظنا ويحفظكم ويحفظ بلادنا من كل مكروه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.